السلام عليكم أعزائي المتتبعين، مرحبا بكم مرة أخرى في هذا الفيديو الذي هو تتمة للفيديو السابق. الأمثلة التي سنعرضها في هذا الفيديو تخص le registre familier كذلك، لكن هذه المرة من le roman du dernier jour d'un condamné. Cette vidéo va vous exposer quelques exemples concernant le registre de langue familier ou le niveau de langue familier, tiré cette fois-ci du roman à thèse Le dernier jour d'un condamné. Installez-vous bien et regardez la vidéo avec toute concentration. Phrase pour me faire défourailler. Écoutez bien comment je prononce la phrase. Pour me faire défourailler. En écoutant, vous allez remarquer que j'ai ôté un E. وانتم كتسمعوا هذه الفراز غتلاحظوا انني فقدت واحد الاو مسحتها. وكما كتلاحظوا حتى او نيفو ديال لورتوغراف راه الي سوبريمي هنا. نورمالمون هنا كاينه واحد الاو ما ذكرهاش لوتور. pour me faire défourailler on a supprimé un e. إلا تذكرتوا في لا فيديو اللي سبقات كنت هضرت لكم وقلت لكم ما بين المؤشرات ديال لو ريجستر فاميليي هو لا سوبريسيون ديال لاتر ولا دون بارتي دان مو. من بين المؤشرات هو المسح بعض الحروف من شي كلمه او تنقسموا الكلمه وتنحيدوا النص ديالها وماشي مشكل. داكوغ ميم اون فيزون دي فوت فونيتيك سي با غراف. ميم شوز اون ا ايسي دون سيت فراز راه مسحنا واحد الاو هنايا خصها تكون نورمالمون. دونك هذا مؤشر ديال لو ريجستر فاميليي بكل بساطه. دوزيام انديس المؤشر الثاني في هاد لا فراز هو هاد لو فيرب هذا ديفورايي. ديفورايي واحد لو فيرب بوبولير شعبي كيتستعملش في اللغه العاديه كورونت بكثره وما كيتستعملش في لا لونغ سوتونو لانه سي ان فيرب بوبولير اللي كيفو دير ليبيري حراره. D'accord. Donc, c'est un deuxième indice du registre familier. La deuxième phrase. Oh, ces gens défouraillent. Alors ici, on a l'utilisation de l'expression liée à interjection, qui m'a dit comme dans la vidéo اللي سبقت. هي مؤشر على la phrase, على le registre familier. Ou عندنا même chose pour la deuxième phrase, بحال الفراز الأولى. عندي le verbe défourailler حتى هو اللي qui veut dire libérer. في la langue courante ولا في la langue soutenue. Défourailler اللي كيعني libéré كيكون في le registre familier. في la phrase الثالثة عندنا au pied de sa majesté. اسمع مزيان كيفاش كنطقها au pied de sa majesté. J'ai pas dit de sa majesté. لا مسحت واحد لا لتر اللي هي او كيما في الفراز الاولى كذلك هنا راه كاينه واحد الاو de sa majesté. دونك لانديس المؤشر اللي عندي هنا هو الحذف ديال واسقاط الحرف من شي كلمه او من شي عباره. لا phrase الثالثه بلوتو الرابعه باردون par mon caloquet. المؤشر اللي عندي هنا ديال الريجستر فاميلي هو هاد كالوكي. هاد كالوكي هي المعنى ديالها هو الشابو في لا لونغ كورونت، ولكن في لا لونغ فولغير في اللغه الشعبيه ديال شي واحد اللي ما قاريش تيهضر امي الا بغينا نقولوا اونتر غيومي كالوكي هو الشابو. هو الشابو. هاد الشابو هذا الا قلبنا في التاريخ ديال اللغه الفرنسيه غنلقاو واحد الشابو من نوع خاص كان كيتزوق كيزوقوه بواحد الريشات حمرين من الفوق. ولكن حاليا كالوكي هي الشابو كيما بغى يكون ولكن في اللغه الشعبيه. عليها هاد لو مو هذا ديال كالوكي هو مؤشر ديال لو ريجستر فاميليي. وفهموا معايا مزيان الله يرضي عليك راه الامر ساهل وبسيط الا حنا فهمناه. La phrase suivante عندي par trois coquins de rail les l'ont ma livrette. هنا شنو هو المؤشر اللي عندي مؤشر واحد اللي هو هاد العبارة ديال كوكان دو راي. كوكان دو راي هما لي جوندارم، هما الجدارمية والبوليس. إلا قلبنا في لو ريجستر فاميليي في لا لونغ ارغوتيك ديال لي فرونسي غنلقاو هاد كوكان دو راي تيقصدوا بهم هما الجدارمية ولا البوليس. دونك هاد العبارة ما كتستعملش في اللغة العادية ولا في اللغة الراقية، كتجي رديئة كوكان دو راي. بحال تنقولوا حنايا
الا قلنا كنهضروا مع شي واحد راه في شي مكان اللي هو محترم والشخصيه محترمه، ما نقولوش شدوني صحاب الوقت. كاين اللي تيسميهم صحاب الوقت هما الجدارميه ولا صحاب الحال، كلهم عرفت كيسميهم. مثلا ما تقولهاش، تقول تلاقيت مع مع الدركيين، تلاقيت مع الشرطه. مثلا نبسط لكم بواحد الطريقه كاريكاتوريه باش توصل لك المعلومه. دونك هنا كوكان دوغاي كتقال ايه في لا لونغ فولغار. دونك سي ان روجيستر فاميليي. قبل ما ندوز لي فراز اللي مورا هذا الشيء، غنعطيكم واحد الاشاره مهمه، واحد المعلومه مهمه. هو هاد لي فراز الربعه الاولانيين مأخوذين من، اذا كنتو قاريا ديرني جور دان كونداني مزيان غتعرفوا في كاينه. راه كاينه في لا شونسون، في هذيك الاغنيه اللي غتغنى بها واحد السيده كانت طلبت العفو، ولا بلوتو طلبت الاستئناف، دارت الاستئناف ديال الحكم على الزوجه بالاعدام، وكانت ترفض ليها. داكوغ، ملي ترفض ليها هذاك طلب العفو او طلب الاستئناف ضد الحكم ديال الاعدام، بقات كتغنى بهاد الاغنيه هذه. و لو ناراتور اللي هو الكونداني ا مور بقى تيعاودها، حيت هي ولات واحد الرمز ديال نقولوا الشكوى. في واحد كيتشكى وتيهضر بواحد تيعبر على الالم ديالو بواحد الطريقه عن طريق الغناء، من خلال هاد السيده اللي سميتها لي غولونفا مالوريت، لا جون في دان كونداني ا مور. وهي حيت هو تشبه ليه، تشبه الزوج ديالها اللي ترفض ليه الطلب ديال الاستئناف. وراه هادشي كاين في الشابيتر 16. في الشابيتر 16 غتلقاو هاد الاغنيه كامله وراها طويله. وشوف معايا الله يرضي عليك، راها عامره بلي مو بالعبارات اللي كتدل على هاد لو ريجستر فاميليي، غتلقاوها عامره. راه في لا لونغ فرونسيز هاد الاغنيه هادي ديال لي غون فاماليوريت كتشكل واحد مرجع في الكلمات اللي كينتميو لو ريجستر فاميليي. نكملوا لا فراس سويفونت. tu comprends maintenant. alors هنا شنو عندي très simple، تقدروا تجاوبوا نتوما بكل سهوله. عندي l'interjection a. phrase suivante. de temps en temps je vidais une fouilleuse. فهاد لا فراز عندي عباره عاوتاني كتدل على لا لونغ فولغار، لا لونغ du niveau du registre familier اللي هي une fouilleuse. هاد une fouilleuse هي واحد العباره شعبيه كذلك فولغار اللي كتعني لا بوش، كتعني الجيب. وهاد لا فراز الا تذكرتوا مزيان شكون كان قالها الفريوش، هذاك السيد اللي غيتلاقى مع الكونداني ا مور وغياخذ ليه الكسوه ديالو. يقول مره كان تنخوي الجيب ديالي. داكوغ، تنخوي الجيب اللي هو هنا قال اون فويوز كتستعمل في لا لونغ فولغار، ولكن في لا لونغ كورونت غنقولوا اون بوش. داكوغ. لا ديرنيير فراز، الجمله الاخيره، عندي دو انديس، عندي لانترجيكسيون وعندي هاد سا اللي عقلتو اللي قلت لكم كتعوض ليا سولا. هادو دو انديس ديال لو ريجستر familier. Très bien. Alors j'espère que vous avez bien compris aussi les exemples de registre familier qui sont tirés du dernier jour d'un condamné. واحد المعلومه وسمعوها مزيان الله يرضي عليك قبل ما نكيتيكم، هو ما يمكنش نقولوا هاد لو رومون ولا هاد لا بيس شنو هو لو ريجستر دو لونغ ديالها. غيكون سؤال شويه ما محطوطش في بلاصتو. علاش؟ حيت لو ريجستر، سمعني مزيان الله يرضي عليك، حيت لو ريجستر دو لونغ راه تيكون حسب الشخص اللي كيهضر ومع من كنهضر. وبالتالي في لو رومون ولا في المسرحيه كاين شخصيات مختلفه اللي كتهضر وشخصيات مختلفه اللي كتلقى الهضره اللي كتسمع. وبالتالي راه مره غادي يكون ريجستر كورون، مره غيكون ريجستر سوتونو، مره غيكون ريجستر فاميليي، حيت مرتبط بالشخص اللي كيهضر شكون هو ومع من كيهضر. الا لاحظتوا نقدر مثلا في الديرني جور دان كونداني في الاول السيد راه كان كيهضر بلون كورونت،
ولكن ملي دخل الحبس ودخل العالم ديال المحابسيه راه ولات اللغه ديالو بحالهم، انتقل من واحد لا لونغ اللي هي كورونت لواحد لا لونغ اللي هي وبارفوا كان تا سوتوني كاع حيت هو راه جاي من واحد الوسط بورجوا. ولكن ملي دخل تلاقى مع لي فورسا ومع الوقت علمات وتلاقى مع الفخيوش اللي قولبو خدا ليه وسمحوا لي هذه العباره، اللي خدا ليه اللبسه ديالو هذيك دونكوت ديالو وهذاك المونطو ديالو، السيد حتى هو بدا كيتبلد وبدا كيهضر بلا لونغ فولغير اللي هو الروجيستر، تيستعمل فيه الروجيستر فاميليي. Notre séance touche à sa fin. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser dans les commentaires. أعزائي المتتبعين، إذا كانت لديكم أي أسئلة لا تترددوا في طرحها في التعليقات. Et si vous n'êtes pas encore abonné, faites-le pour recevoir les nouvelles leçons.